ايه اخبار بنتك اللي جوزها كان عاوز يقتلها؟ يا خسارة خسارة. شفت يا زينب؟ شفت المال الحرام؟ المال الحرام بيخش على صاحبه برجل شمال بياخد الحلال معاه. شفتي؟ بناتك راحوا منك، بناتك. واحد اتجوزها وخلي بيها وضحك عليها وسابها، والتانية كان هيقتلها. تقصد ايتن؟ صعبان عليا قوي. فاكر يا عبد الله؟ فاكر ايه؟ فاكر اللي كان بيني وبينك يا عبد الله؟ اعوذ بالله. ايه بتقولي الكلام ده؟ ده حط حرام. وبعدين خلاص، حد يسمعك يا زينب بيقول لبناتك يبقى شكلك وحش اكتر ما هو شكلك وحش قدام نفسك. انا عن نفسي نسيت. نسيت ايه؟ انسي بقى. الله، يا زينب ولا حنيتي الايام زمان؟ لا، انا عايزه افكرك ان كل حاجه في الدنيا ولها ديول. طبعا كل حاجه ليها ديول زي التعابين. فاكر زمان يا عبد الله اما عرفتك سودت عليا عشتي ومررتها؟ كنت فاكرك هتعيشني حياة تانية اللي كنت بحلم بيها، مع ان انت كنت اسخن من عبد العزيز ومش احسن منه في اي حاجة، بس خيالي المريض هو اللي صورني انك هتقب بيا في وش الدنيا ونعيش. طمعك هو اللي خلاك تفكري انك تقب على وش الدنيا. بس اللي بيني وبينك ما عداش كده. اللي بيني وبينك كان له نتيجة ومحدش عرف عنها حاجة، وانت تخليت عني. حرام عليك، ما تظلمنيش. مرة سألتني أنا إيه اللي خلاني أشهد زور عليك وأقف مع سمير ضدك وأتخلى عنك؟ ندالة. ندالة يا زينب، زي دي الكلب عمره ما بيتعدل. لا، في سبب تاني عايزك تعرفه. أنا كل اللي عاوز أعرفه دلوقتي وبفكر فيه سجنك. سجنك اللي مستنيك يا زينب، وهتدفعي الثمن غالي فيه. بس أنا حابة إنك تعرفه. ايه هو؟ ايتن. اشمعنى؟ ايتن بنتك يا عبد الله. انت تاني حلوه. حلوه واحلى اخوات. انت مش شايف الشبه بينك وبينها؟ بس ربنا عامي قلبك وعينك. فيلم حلو قوي، اتفرج عليه قبل ما انام. وإيه تاني؟ انتقام الزمن كان أكبر مني ومنك. زمن انتقم منا يا عبد الله. كل حاجة راحت. العمر راح والفلوس راحت والسمعة راحت. أيتن بنتك يا عبد الله. كدابة. طلعت بعد العمر ده كله من السجن عشان تقتلها بإيديك دول. أوعي. أيتن مش بنتي. دي الحاجة الوحيدة اللي أنا صدقت فيها. أيتن بنتك. فاكر لما جيت لك وقلت لك عايزة أتطلق من عبد العزيز ومش قادر أعيش معاه، ووفي وعدك واتجوزني؟ عملت إيه؟ اتخليت عني؟ قلت لي لأ، ظروفي المادية وحشة وما أقدرش أتجوزك يا زينب. اتخليت عني، لجأت لسمير. سمير صاحبك اللي انت قلت له انا مستحيل اتجوزه. قال لي هو عبد الله مهم بالنسبه لك، بس انت اخترتي غلط يا زينب. عبد الله عمره ما هيبقى حاجه، طول عمره هيبقى تحت وعمره ما هيبقى فوق، وان هو اللي عنده الحل عشان نعيش فوق انا وهو، وعشان اخلص منك ومن تهديداتك ليا. كنت عايزه اي حاجه انتقم منك بيها على اللي عملته معايا. ضيعت عمري، أنا ضيعت عمري بجري ورا الفلوس، وأنت ضيعت عمرك بتخدع في الناس. كل واحد فينا بقى عمره رخيص يا عبد الله. كدابة. كدابة يا زينب. أيتن مش بنتي. أيتن بنتك. زينب قولي بتكدبي. أيتن عمرها ما كانت بنتي. أيتن مش بنتي. بنتك يا عبد الله. ايتن بنتك. انت السبب في كل حاجه وحشه حصلت لي في حياتي. انت السبب.
يا ريتني ما كنت شفتك ولا عرفتك، كنت زماني عايشه وراضيه. طلعت يا عبد الله بعد العمر ده كله عشان تقتل ايتن بنتك بايديك. انتقام الزمن يا عبد الله، انتقام الزمن مني ومنك. نفسي اشوف امك زينب وابص في عينيها لما تعرف ان بنتها ماتت مقتوله. ايه يا جمال، عاوزك تشوف لي 3-4 شهود.